Bonsoir chère communauté, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous êtes en bonne santé. Donc aujourd'hui, on va reprendre les rappels concernant les politiques. Donc on a déjà vu la politique économique, la politique budgétaire. Maintenant, on va s'intéresser beaucoup à la politique monétaire, qui est très importante et primordiale dans notre cours cette année. كاين اللي كيعتبرها لا بيت نوار ديالو تقول لك انا لا بوليتيك مونيتير ما كنفهمهاش علاش عندنا هاد لي بوليتيك اشنا هما الاستفاده ديالنا من هاد لي بوليتيك نورمالمون حنا عندنا في لو كور اون فا فيغ ان بتي رابيل جوست بريف قرينا ديجا لو مارشي قرينا لي بروبليم ديال المارشي دونك قرينا مارشي دي بيان سيرفيس مارشي دو ترافاي اكسيتيرا انسي دو سويت ابخي اون ا باسي au problème l'inflation, chômage qu'on a déjà fait un rappel عليهم. J'espère que نتاو ما شفتوهم pour انكم تفهموا هذا الكور مزيان. Après اشنو كيبقى اشنو خاص دير l'état, c'est-à-dire l'intervention de l'état sur ces marchés ou là sur ces problèmes afin de d'éviter l'aggravation de ces problèmes ou là تلقى لهم حلول. Donc c'est ça la raison d'être ديال les politiques. C'est pour ça qu'on va commencer les agrégats monétaires. Mais ce ne sont pas des agrégats, les agrégats de la comptabilité nationale, le PIB, etc. Mais vous avez les formules. On a trois formules. C'est M1. M1, il y a la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale. La monnaie fiduciaire, c'est une monnaie basée sur la confiance. C'est-à-dire que هذيك الفلوس اللي عندنا مثلا 100 درهم ولا عندنا 200 درهم ولا 50 درهم ما عندهمش اون فالور انترينسيك سيتير اون فالور بروبر ديك 100 درهم لا فالور ريال ديالها ماشي 100 درهم هذيك الورقه لا فالور ديالها باغ اكزومبل سي مثلا 1 درهم 2 درهم مي لا فالور فاسيال او لا نومينال سي 200 درهم ولا 100 درهم ماشي بحال ديك الساعات في القديم كان مثلا الدرهم الحسني او الدينار الذهبي كان فعلا دينار علاش حيت كان داك الدينار مصنوع من الذهب دونك هذه هي لا موني فيدوسيير سيتير كو لا موني اللي عندنا في جيوبنا ابري عندنا لا موني سكريبتورال لا موني سكريبتورال نورمالمون سي ce sont les sommes inscrites dans les comptes bancaires plus précisément les comptes courants دونك هاد لا موني سكريبتورال تقدروا تلقاوها تحت بزاف ديال المسميات دونك ماشي انا نتسنى ديما يقول لي موني سكريبتورال باش نقول راه كاينه في ام 1 بوتيتر غادي يكتب لي دي فوا دي بو فيو سي لا موني سكريبتورال دي فوا يدير لي كونت كورون سي لا ميم شوز ومره يقدر لي كونت كريديتور سي لا ميم شوز دونك هادو سو سون دي سينونيم ديال هاد موني سكريبتورال دوزيامون اون ام 2 اللي هي ام 1 plus les placements à vie. Donc, on a besoin de faire. راه ما يمكنش ندوز ل M2 sans avoir calculé M1. Les placements à vue هما normalement les comptes d'épargne. ملي كنسمع les comptes d'épargne شنو هو le compte d'épargne؟ Le compte d'épargne normalement هو واحد le compte كيكون soit sur carnet soit sur livret. هاد le compte d'épargne هو فاش كنمشي كنحط الفلوس ديالي في une banque ولا في لاكاس ديبار ناسيونال ما كان نورمالمون عندي الحق لاكسي لهم في اي وقت بغيت ولكن لا ريمونيراسيون ديالهم ولا لو تو دانتيري ديالهم تيكون قليل بزاف سي بور سا عندي لاكسي لهم وقت ما بغيت ماشي بحال ان كونت بلوكي هذاك سي با سو سون با دي بلاسمون ا في هذوك سي ان اوتر تيب دو بلاسمون هذا باش عندنا ام 3 اي لو ديرني اغريغا دايوغ ما عندناش غير هاد لي زاغريغا كاين ام 0 وكاين ام 4 جو بونس دونك كاينين بزاف ديال لي زاغريغا اخرين حنا في لو كور ديالنا عندنا هذا كاين عندنا ال بي كاينين بزاف ديال لي زاغريغا في لا بوليتيك مونيتير او فري سونس دو مولي غتشوفوها ان شاء الله في لي زيتود سوبيريور ولكن دابا حنا اون فاس ليميتي في هاد ام 1 ام 2 ام 3 ام 3 هي اللي كتجمع لي عاوتاني ام 2 بلس لي بلاسمون ا تيرم شكون هما هاد لي بلاسمون ا تيرم هما لي كونت بلوكي اللي هضرنا عليهم بحال دابا هذوك تيكون لوطو دو ريمونيراسيون ديالهم كبير مثلا تيقدر يوصل حتى ل 5% 4% 3% اكسيتيرا اون اوسي لي بون دو تريزور فاش كنمشي مثلا كنشري سندات الخزينه من عند الدوله اي لي سيرتيفيكا دو ديبو من عند لي بانك دونك هادو نورمالمون هما لي بلاسمون ا تيرم اولا كيتسموا دي كونت بلوكي اولا دي فوا كنلقاوهم في الناسيونال تحت واحد السميه اللي كتسمى لي زوتر اكتيف مونيتير الا لاحظتوا ام 1 سي تري ليكيد دونك سي اكسيسيبل هاد الفلوس كاملين ام 2
M1 فيها liquide mais هذه moins liquide que la monnaie scripturale. بحال مثلا دابا هنايا فهاد لا موني سكريبتورال نقدر مثلا في اي لحظه مثلا مع 12 الليل نمشي نشد سي با بور لو مومون مي افون نقدر نشد لا كارت بونكار ديالي نمشي للكيشي وندير لي الفلوس. مي لي بلاسمون افو جو دوا ريسبكتي لوغير مثلا ديال الخدمه ديالهم. الا كنت بغيت نخرج الصوم كبيره خاصني نتسنى شويه بين ما يوجدوها ليا حيت هذا البلافون ديالهم هو 400 درهم اللي هي 40 مليون. دونك هادو سي موان ليكيد كو ام 1 يعني l'accessibilité c'est un peu rigide mais un peu ماشي بزاف un peu rigide que M1 ماشي بحال لا موني فيديوتير واجده عندي لا موني سكريبتور حتى هي واجده عندي في اي وقيته ممكن ناخذ فلوس ديالي. عاوتاني M3 سي موان ليكيد كو M2 et M1 علاش عندنا لي بلاسمون ا تيرم باش نريزيليي ان كونترا دو كونت بلوكي il me faut du temps. Par exemple عندنا une semaine 15 jours ça dépend le montant que j'ai bloqué. وقت ما بلوكيت ان مونطون كبير اكثر ما كتكون لو ديبلوكاج كيكون ان بو صعيب. دونك اهم حاجه من هادشي كامل اللي غناخذو هو سي كوا ام 3. ام 3 عندها واحد السميه اخرى اللي هي لا ماس مونيتير. دونك هاد لا بروميير فيديو touche à sa fin. La prochaine vidéo inchallah on va définir la masse monétaire. Merci pour votre attention et bon courage.